الكابسات لحد الآن تؤجر إيجار، وأيضا هذه من المسلمات، وخصوصا في المناطق الشعبية أكو نفوذ لبعض الأشخاص مأجرين الكابسات ومتفقين بالبلدية، وأصلا هم يفترون على الأحياء والأزقة، لأنه أكو وارد مطلوب عنده واحد بايعها للثاني. وتروح حتى لمواقع الطمر، تنباع مواقع الطمر، هاي تدرون بيها لو لا؟ أنا أدري بيها. زين وين الموظفين؟ وين الرقابة؟ وين الدوائر؟ ويجوز هاي المصالح ممتدة هي اللي تمنع أي محاولة لمشاريع التدوير النفايات. وأنا أتكلم عن معلومة مو فقط من التقارير، أعرفها قبل لا أصير رئيس وزراء. هذا مظهر من المظاهر اللي للأسف ما تعالج لحد الآن.